جميع قطع. وتصور ذاك الموقف يوم اللي رجعونا عشر امير المؤمنين، لا جسد امير المؤمنين من الجامع وزوجتونا يا الماف اخاف نجيت العادي يا طيبين، رحم الله من نادى امامه لما تسمع الحسن وحسين، لما تسمع الحسن وحسين صاحوا يا زينب زلزلوني لو انكم يا اخوتي تجعدونا وجرح براسه تشدونا يا اخويا، بهداي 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 بس لا تلجمونا، بهداي